السلام عليكم. بخير. الله يسلمك. تمام. قتلتنا والله، قتلتنا تمام. تمارة بلا فايدة، ما كانت موراها الفايدة. دابا عارفك صابرة معايا و هي صراحة ما نكذبش عليك، انا لقيتني دابا يلاه داخله من الزنقه، لقيتني داخله مفقوسه. واحد صاحبتي كانت قرات معايا وما تجينيش وما قراتش حتى الربع اللي قريت انايا. راك بالك الطوموبيل مرسيدس اخر موديل. خويا انا العام اللي جا لقاني مقرب، ما فهمت والو انايا بزاف. هاد النحس اللي انا فيه ما فهمتوش انايا. ماشي انا كنت قاعد انا مع الوقت اللي قسم الله تنجي، ولكن بنادم يصبر. تيقول الصنعة ما غناتكش تعيشك. بس شحال وحنا صابرين؟ طالعين في 7 سنين دابا. اش الصبر هذا؟ راه دبر اخويا، راه ما بقى صبر هذا. صبر معايا، نعوض لك كلشي ان شاء الله. اي تعوض لي. ما ديريش بالك كاع، ما يغركش. هي انا صراحة مع الشيطان نهضر بالفم كتجي ساهله، ولكن باش تعيشي داكشي نهار بنهار والساعة بساعته وتشوف. انا راه مرا بحالي بحال اي مرا، باغا نعيش، باغا بزاف ديال الحوايج. ولكن النهار الاول عرفتيني راني خدام mécanicien على قد الحال، قلت يا نصبر معاك. دابا انا ما كنلومكش نتايا، انا كنهضر لك على الزهر اللي ما عندي لا انا لا انت. كنا اي واحد فينا عنده الزهر يكالي على الاخر، حنا بجوج الحك طاح الحك وصاب خطاه. شوف، واخا القضية ما فيها الفقر ولا قد الحال، ولكن ما رضاش تمشي تخدمي ولا شي حاجة. كيقول لك انت عارفاني كيفاش داير، انا قاد بك. راه عندي ديبلوم يا خويا، خليني نخرج نخدم. لا لا. راه informaticien انا صراحه، علاش نبقى جالسة في الدار جالسة شاده حناكي؟ شوف، انت عارفه ال caractère ديالي كيفاش داير، داكشي ما تقولي لي ما والو. صبري، غادي الله تولد الخير. السلام عليكم، راه مسألة وقت وصافي. ونوض اخويا، نوض دوش باش نحطو نتغداو. نوض دوش، نوض. طيبتيني بالهضره. العام اللي يجي يقول لي صبري، انا صابره اخويا، تنشوف فين نوصل انا وياك. قولي لي احلى اختي، هاد الوقت كتخرجي ما شي حاجة عاد اللي راه الدار. مديوله ليا انا، مديوله ليا في صحتي وما ساقه راسي اخبار انا. يا ويلي، استغفر الله، انت ما وليتي بحال هكا. ما كناش اختي، ما كناش ملي كنا شحال هذيك كنا كنخرجوا نضحكوا. نهار تزوجتي وانت اللور اللور. حيت كنشوف حياتي ما غاداش لقدام فاطمة الزهراء، حيت خديت واحد la décision ندمت عليها. قارية بدبلوماتي. عرفتي شكون اللي تلاقيت به البارح؟ شكون؟ ما نعست ما شفتو، بقيتي على انصاف. كانت هي الاخرى فينا. قحطه، اخر موديل ديال المرسيدس راكبه فيه. تبارك الله. انت مين تشوفي بحال هكا ما تفقتيش على حياتك؟ تفاقسي اختي، حسن عوانك. انا اختي تنقول لهم احلام تبارك الله قارية ومثقفه وواعيه تبارك الله، هاد الراجل عندها خداتو سكع الايام، ما قاري ما داري على المشكل المشاكل. انا ماشي مسكين. كنلوم. شوفي، راه كل واحد ربي شنو كتب ليه، حتى هو ما عندوش الزهر، ولكن كتشوفي راسك انت ما عندكش الزهر، هو ما عندوش الزهر. كيطلع لك الدم، كتفقصي. كان شي واحد يغطي على الاخر. وصاحبتي هاد النحس اللي سابعنا ما فهمتش انا باش غيسالي. وصافي اختي، اش غديري؟ عاودوا لي شنو غادي ديري؟ غادي تطلقي؟ اشنو غادي ديري اختي؟ ما بغاش يخليني نخدم اختي. الدبلوم اختي كنا خدامه، كنا بعدا معاونة، ودابا المشكلة الزلط والنفس ها باش كيقتلني انايا. انت اختي عارفه، انت راه فاش كنتي شحال هادي كنتي معاك، كنتي كتخرجي شوية في الطريق كيبدا يضارب مع عباد الله، عا باش دابا تكوني بوحدك. هذيك الساعات كانت الغيرة كتجي حلوه، ما دابا ما كاين، كيقول لكم كيدخل الفقر من الباب، الحب كيخرج من الشرجم، ما تيبقاش الحب. يا ويلي صاحبتي، صافي ما ديري في راسك حتى شي حاجه، ان شاء الله غيكون غير خير، غيبقى يتوركي عليك حتى يخليك تخدمي. شوفي، نقول لك واحد القضيه، جيتي انت جالسه، نوض نلبس جلابتي، نخرج عليا، نخرج اختي يطرشني على الريح شويه. oui الحمد لله. وما نقولهاش له، ما نبقى نقول له تزفت طلع لي في راسي. وسيري اختي، والله الا بصح خرجي فوجي اختي، ضربك البرد مع راسك، ناري وجهها تخطف مسكين، جالسة في هاد الدار اختي بازلي. السلام عليكم. بخير. صلاح. لاباس بخير. عليك؟ بخير. لاباس هلا. عليك؟ شي مزيان. الحمد لله، لهلا الله يبارك يخطيك. فيك. الحمد لله. ها انت اختي، راه الطوموبيل باقا شوية معطلة. اييه. ايوا l'assurance قالت لك الطوموبيل هادي بما dépanner، بما ما صيفط لك الطوموبيل ديالك. لا راه زوينة تبارك الله، انا قاد ولدي. بانت لي هذاك الشيء اللي بان ليا. انا راه كنثيق فيك، هذاك الشيء علاش صونيت على المعلم، قلت له صيفط لي صلاح هو اللي غادي يتكلف. الله يحفظك، بارك الله فيك. حتى هي ما تخميش، داك الشيء اللي ما كانش ناضي ما نجيبوش لك. راك عارف انا رجلي ضراني وراه عندي مشكل مع الطوموبيلات. الله. ونتمنى خير ان شاء الله. صافي، كوني هاني، ها ال contact ديالها، كانت شي حاجة ولا شي حاجة راه. ان شاء الله، لهلا يخطيك. قول لي انت خاصك شي حاجه؟ بغيتي شي حاجة؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. لا خيرك بغيتي سابق. اي حاجه، النمرة ديالي عندك، اي حاجة صوني عليا، قول لي غير شنو خاصك. الله يحفظك، خيرك سابق اميمه. لهلا يخطيك، الله يرحم لك الوالدين. صافي، الا كانت شي حاجة التليفون، صافي. واخا صافي. يلا، صافي. تبارك شكرا الله. بزاف. مرحبا. الطوموبيله بعدا مزيانه. انا اصلا ما بيا لا طوموبيل لا حتى شي حاجه، انا بيا غير هو يجي عندي، ما ندخلها للكراج ونخليها تما محطوطة. شوفي احلام، الله عارفك مقلقة مني بزاف، مثلا الا قد راسي ولكن ما بيديش. انت ما مقلقاش منك، مقلقة على راسنا، مقلقة عليا وعليك، بجوجنا مزلوطين وبجوجنا منحوسين. الحمد لله ربي كبير، باش تلقى داكشي ديال الله رزاق الله. انا جايب واحد الخبار زوينة شحال. قول اخويا هاد الخبر، يا ربي تكون شي خبار زوينة. انت واخبارك صلاح؟ اخبار زوينه. شنو هي؟ واحد ال cliente، واحد السيدة مسكينه جات تصايب الطوموبيل ديالها. ان شاء الله فيها مزيان، عمرني زعما شي واحد ولا شي وحده تهلا فيا بحال هكا. صايبتي لها الطوموبيل؟ اه. آه. كتخدم معقول وكتخدم مشكل. قالت لي واش زعما واش كنت ديما مع حالك؟ قالت لي راه مع حالي. قلت لي شوف راه نولي نتعامل معاك، ولا عطاتني واحد لاصون زوينه. الله يكثر خيرها ولا يكثر من مثالها. باش نشري لك حوايج وشري بيجامات. شحال عطات؟ عطاتني 30000. ويلي، la pourboire فيها 30000؟ 30000. صيفط لي واحد ال boîte à vitesses وقالت لي شحال؟ قلت لها 700 درهم، وعطاتني 30000. ولا هادي خويا، شمن طوموبيل عطاتك 30000؟ تيغوان. تيغوان، شوف لاباس عليك، زوينة هادي. شنو زوينه؟ الله يهديك، تبداو تشوفوا في الزين. وانت ما عمرك شي وحده خويا جات عندك السيدة عطاتك 30000؟ شنو ما هادي. كنخدم، ما زدوش ما كتزين اصاحبي. السيدة بان لها الانسان ضرب تماره، وهي في شكل باغا دير الخير ولا جات. عطاتك بينك وبينها ولا قدام الناس؟ لا، بيني وبينها، باش نبقى قدام الناس نولي قاسم معاهم. شنو خدمت ليها الطوموبيل. دابا واش دير راسك ولا نضرب واحد الدويره نخرجوا هنا، تشوف لي طاحت كتحرق. عاودي جمع راسكم شي حوايج ونضربوا واحد الدويره وناخذ لك اللي بغيتي. خويا ديني ناخذ بيجامات، راه وليت نحشم انايا. بيجامات وناخذ شي جليليبه كيلالياتي. جلابه شو؟ شوف راه ما نخسرهملكش كامل، حكم عليا نضرب ونقيس. راه دابا بيجامات كاين 250 300 درهم بيجامات تاخذها ديال الفريق. ايوا صافي. صافي. علاش مقلقة مني دابا؟ لا، باقا مقلقه. علاش؟ دابا نوض نلبس جلابتي ونخرجوا. مقلقة على بزاف ديال الحوايج. انت راه عيقتي زدتي فيه والله صراحه. باش نقول لك ماشي جيتي تبغى تضحك عليا تعطيني 500 درهم تحبك راه غادي ننسى. انا علاش كنتقاتل؟ علاش كندير هادشي على قبلك انا؟ صراحة انا قلت لك ما تبقاش ديك الخدمه، راه ما حدك تما انت خدام عند عباد الله وهما كيدا. دابا اجي نقول لك واحد القضيه، هذه جات الطوموبيل شكون اللي كيخدمها؟ كتخدمها انت. شكون اللي كيدي la somme الكبيره؟ مول المحل. يعني انت غتبقى مقرد هكاك. كندير المحل انا. امتى؟ ربي يعني ما كبير. عندوش دور 6 سنين وانت خدام معاه. ربي كبير، دير الله خير. انا ما يبان انا ما بالجلات. تعطليش، ما تعطليش. صافي. مشكل خويا، مشكل الزواج، مسؤولية الزواج، حق الله. واميمه. اه خويا. ايوا لاله، من الصباح وانا جالس حدا كنتي ميكه عليا، شاده داك التليفون، ما كتهضري معايا، ما كتشوفي فيا، ياك لاباس؟ شنو كاين؟ ما كاين غير الخير اخويا، غير جالسة كنشوف واحد الاخر ديال السكن يلاه خرجوا جداد، وراك عارف باغا نكوموندي شي حاجه، علاش شاده التليفون؟ واخا لاله، ايوا انت كتكوموندي في كل ساعة وفي كل وقت، ايوا ولكن هاد الجلسة راه ما كتكونش ديما. اصلا انا واخد هاد نص نهار باش نجلس معاك ونضحكوا ونهضروا ونعرف شنو عندك ومالكي، كتبان لي هاد الايام ماشي تاليه. لا خويا، ما مالي والو، وانا راه الجلسة ديالك حدايا راه عندي بالدنيا، وراه انت خويا وانت اللي بقيت لي في الدنيا كامله. ايوا الله يخليك ليا والله يخلينا لبعضياتنا. امين اخويا، والهلا يخطاك عليا. امين يا رب العالمين. قولي لي، اخويا. هذيك الطوموبيله راني هذيك la pièce اللي قلتي لي كتقلبي عليها، نعم. راني قلبت وسولت، راه والو ما لقيتش. شنو غادي نديرو؟ شنو الحل اللي بان لك؟ واش غادي نقول لك يا اميمه، انا كيبان ليا باللي زعما انت مريضه ماشي ديال العذاب مع ديك الطوموبيلات، تبقاي كل نهار كتعذبي معاها. هذيك الطوموبيلات تباع ونشريو له طوموبيله double V. واش عارف راسك منير شنو كتقول ولا ما عارفش؟ انا هذيك الطوموبيل راه هي اللي ما غاديش نتفرق عليها، راك عارف القصة ديالي مع ديك الطوموبيل، انا كنحماق عليها. هذيك راه هي اللي بقات لي من عند بابا، راه ما نفرطش بها ولو بمال الدنيا. واخا لاله، انا ما قلتش لك فرطي فيها، وتا انا عزيزه عليا، ولكن على الاقل نشريو طوموبيله اخرى ليك، تكون عندك طوموبيله اخرى اللي تقضي بها مشاغلك، تقضي بها مسائلك، وهذيك غير ديال النخوه، مرة مرة الانسان يهز يضرب بها دوري، يتفكر بها ذكرياته ويحطها في الكراج. لا خويا، غير خلي لي طوموبيلتي، واصلا مع المشكل اللي عندي في الرجل مع اوتوماتيك نافعاني ودايره فيا خير كبير. انا لا نجيب لك طوموبيل double V automatique، فين كاين المشكل؟ ودابا انت فين عندك المشكل؟ انا هذيك الطوموبيل راه هي اللي ما غاديش نتفارق معاها. واخا لاله، ايوا وما بغيتيش نشوف وليداتك؟ ما غادي تزوجي، ما غادي تولدي، ما غادي ديري حتى حاجه؟ حتى هذه شنو؟ من عند بابا الله يرحمه. كتهضر معايا منير في هذا الموضوع بحال ما عارف والو. انت عارف اللي بغى يتزوج بيا غيتزوج على ودي الطمع، غير على وديت الفلوس، هادشي علاش باغيني ولا شنو؟ على وديت شي حاجة اخرى. انت كتشوف المشكل اللي بقى ليا من l'accident ديال الاعاقه، انت كتشوف كلشي. لا انا عارف هذا الشيء وما عندك ما تبلاش تهضري على هذا الشيء، حيت هذا مكتب الله كيتصرف وهذا الشيء ديال الله. ولكن انت راكي واحد البنت زوينة وعندك روح مرحة والف واحد يتمناك. ويدير الله خير اخويا، يدير الله ان شاء الله. رجعتي للتليفون عاوتاني؟ وتا انا غنشوف التليفون. الو السلام عليكم. لا باس الحمد لله سيدي، انت مزيان؟ اييه. لا صونيت لك عافاك على ودي الطوموبيله ديالي، ما عرفت علاش ما بغاتش دير ليا en marche. الا كان ممكن عافاك تصيفط لي الولد اللي عندك صالح باش يشوف لي شنو المشكل. صافي واخا عافاك، غير ما يتعطلش عليا. واخا يلا شكرا بزاف، بسلام. الله يعاونك. هاد الطوموبيل هادي غادي تخرج ليا العقل. السلام عليكم. وعليكم السلام سي الله صالح. بخير، ياك الله بخير. يسلمك. زيد مرحبا بك. لا ورينا الطوموبيل عافاك. غير زيد مرحبا، ها زيد بعدا وديك الساعة نوريك الطوموبيل نهبط انا وياك. مرحبا بك. اسمح لي الا عذبتك معايا ولا شي حاجة. لا. زيد دخل، مرحبا. أيوة. مرحبا بك. زيد السي صلاح، مرحبا بك. مرحبا. الله يبارك فيك. كيف بقيتي بعدا شوية؟ شوية الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. اسمح لي الا برزتك ولا شي حاجة. لا الدنيا هانيه، الدنيا هانيه. بغيت غير نهضر معاك في واحد الموضوع واسمح لي. شنو هو الموضوع؟ مرحبا. عمرك ما سمعتي بشي مراة هي اللي كتخطب الراجل؟ عقلي ما عمري سمعتها. ايوا ها انت غادي تسمعها دابا. انا بصراحة بنتي لي ولد الناس وانسان معقول وما فيك لا طمع على حتى شي حاجة، وانت راك عارفني المشكل اللي عندي في رجلي ما عيبش. راه فعلا ما عيبش، ولكن في هذا الزمن هذا اللي حنا فيه كاين الناس طماعين، كاين اللي كيبغي يتزوج بيا غير على وديت الفلوس اللي خلى ليا با الله يرحمه. بصح كاينين الناس ما عندهمش ضمير، كاين الناس هادي اش غنقول لك. وانا في هذا الوقت هذا باغا شي واحد اللي يكون راجل، يكون في كتافي، ما يكونش طامع عليا غير في رزقي، ويكون معايا ويوقف معايا. واخا اختي امي ما عرفتش بالضبط اش بغيتي تقول. اللي بغيت نقول هي نتزوج انا وياك. ما عرفتش انا زوجتي ليا، ما عرفتش الموضوع كيفاش داير. وانا هادشي هذا علاش صونيت لك وجيتي عندي باش نهضر معاك نيشان، ما عندي ما نخبي عليك، جيتك الصراحة. وقول لي بعدا، ياك بعدا انت ما مزوج ما حتى شي حاجة؟ لا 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 مازال. وهذاك الشيء اللي بان ليا حتى انا، لا حتى الخاتم زعما ديال الزواج ما دايرش، دير خاتم عادي. لا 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 مزوج. مزوج. ومهم انا راه هضرت معاك مزيان وزعما جيتك نيشان، ما كذبت عليك حتى شي حاجة، جاتك الصراحة. وانت عارف انا راه الحمد لله لاباس عليا، ما خاصني حتى خير. المشكل الوحيد اللي عندي هو ديال الرجل، وانت راه باينة فيك ولد الناس وما طماع ما حتى حاجة. معليش شوف اختي امي ما نكذبش عليك، انا عطيني شوية الوقت نفكر الله يحفظك، حيت انا ما عرفتش واش تبليت. انا جيت عندك على اساس السي طوموبيل وليت في هادشي، راك عارفه، ما خلينا شوية الوقت ويكون خير ان شاء الله. واخا صافي ماشي مشكل. هادشي هذا علاش اقترحت نهضر معاك في هذا الموضوع، حيت باينة فيك ماشي طماع ودغيا قلتي لي نفكر. كون كان شي واحد اخر يقول لي مرحبا ما كاينش مشكل. ودابا ولا الطوموبيل بدا نصيب لك، واش خاسر بعدا ولا ما خاسر؟ لا انا جيت باش نهضر معاك في هذا الموضوع هذا وصافي. المهم انا غادي نمشي نفكر باش ما واخا صافي واسمح لي عافاك. الدنيا هادي. الله يعاون السلام. ايه اش اللي غادي اش غنقول لها؟ الهضرة ثقيل راه هو غتقول لها تولي ديال كارثة. ولا اعوذ برب الفلق. تما راك وليتي تدوي بوحدك وليت خرجتي ولا؟ راك عارفه المعطر ديال الطوموبيلات تما تيسطي والله الناس راه كتسوق. ما دورتيش يا حبيبي من الخدمة جيت ياك؟ يلا جيت. ورحت لاكريس خرجت من ديك عاد هادشي ما فيه ولا شي مالينو. ريحه لاكريس راه ما شاء الله راه شوف كتدوخ هاد الريحة هادي. واش بغيتيني؟ ايوا النجار اش يديروا لك؟ يديروا الكولا. دابا صافي، انا خرجت ضحكت واحد شويه. دابا حنا ما داركش، ما دوشتيش، تعرفني ريحه الكريس ما كنحملهاش. يلاه. شوف. عطانا درس دابا. اخلاق. دابا انت عارفه انا تنبغيك بزاف، ياك؟ عارفاك تبغيني حيت انا تنبغيك. عارفاني انا اي حاجة تنوري لك. اييه. مش نخبي لك والو، عارفيني اي حاجة صورتها تنوري لك، ما تنخبي لك حتى حاجه. دابا تتفرج ليا، جاي تسونامي ولا شنو؟ انت سمعينا، انت ما تبزري بينا. هادشي كيبان ليا شي كارثة جايه. ملي كتبدا ليا كعارفاني كنبغيك، صافي، اش بغيتي؟ شوف. غنجيك من الاخر. واحد ديك السيدة اللي قلت لك دورت معايا ديك النهار وقالت عليها. اللي عطاتك 30,000؟ آه. اييه. قبيلة قلت طلعت معاها فنصيب لها الطوموبيل. قالت لي المعلم، قالت لي خاصني الطوموبيل، صيفط لي صلاح يصيفط لي الطوموبيل، انا ما نقدرش نجي. دابا مالها ما تقدرش تجيب مردومه؟ انا رجلي، انا مسكينه، عندها واحد الالم في رجلها. مسكينه، ومالكش حنيتي الزائده، كيفاش مسكينه؟ شوف، انا مسلمة هي بحال بحال. كتولي حنين مع البراني، سبحان الله العظيم. تجي لي انا كتولي يهودي. سمعي سمعي. ها انا تنسمع. صافي، هضرت معاها، قلت لها الطوموبيل. قالت لي شوف، قلت لي ما كتبش، قالت لي انا بنتي هي راجل معقول ودرويش وهي لاباس عليها، شبعانه فلوس. قالت لي راه بغيتك تتزوج بيا. صراحة باش هي داخله ضاحكه، ياك؟ هذاك التفريه ديالك والله ما عندي الكلام ليه، قسما بالله العظيم. الصهده طلعت معايا، واخا كتضحك معايا حس براسي صحت. غير. يلاه التفريه العوجه. كنهضر معاك. قول اقسم بالله كندوي معاك. والله الا كنهضر معاك بصح. وكتقول لي بوجهك مزمنك. انا مش نخبيك شي حاجه، انا معاشر معاك الصوميه. وكيفاش هاد الزمان اللي ولاو العيالات يخطبوا الرجاله؟ يا مسكينه. باقي تيقول لي مسكينه. دابا هي. ياك ما تصاحبتي مع هادي؟ لا. ايوا. دابا هي ما كتجوز واحد الرجل هذا وعندها الفلوس. والله يشافيها مسكينه اختي، كل واحد راه ربي اللي عالم به. وعندها الفلوس، طمعوا فيها بزاف الرجاله. هي باغا واحد يكون معقول وتهلا فيه. دابا نقول لك واحد القضيه، شتي كون ما كنتش كتبين لها شي حاجه، والله ما تزعم عليك ولا تجي تقول لك تزوج بيا. بداو نضرب ماشي يوم الايام انا كنخدم. دابا من الاخر شنو بغيتي تقول لي؟ باغي تزوج بيا؟ اه. الله يسهل عليك، ورقتي توصلني. يا الشيطان. الشيطان راه هو انت في هذه اللحظة اللي جاي عند مرتك ضاربه معاك الطون الحرور وتقول لي اختي انا باغي نتزوج بوحده اخرى، كتعرج مسكينه. نقدر نقدر. نقد انت اخويا. والله يهديك. انا راه باغي تعذبني، ماشي باغي تنقذني. الزواج حل الله ولا النار ما في. بس تزوج. طلقني انا تزوج اخويا، الله يسهل عليك. لا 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 لا، ما حلو الشرع عطانا اربعه. لا، ما نطلقكش. صلاح، باش باغي توصل دابا؟ باغي تزوج؟ ما نوصل. عطيني ورقتي والله يسهل عليك. هذاك ديال الشرع نقولوا شي وحده اخرى من غيري انايا مزيانه. دابا صاي، دابا شوفي، انا وجه معاك دابا، سيري معايا في الخط. انا اللي دويت معاك، الله يسهل عليك، عطيني برايتي اخويا والله يعاون. نيتا تزلط طلع ليا في راسي. وانا اللي حمار، قلتي انا ندير داكشي ديالي. واحد الصدمة، انا بعدا مصدومة وما نتصدمش بوحدي يا اختي، انت راكي صاحبتي واختي وكلشي، صدمك معايا. اش كاين عاوتاني اختي؟ وليتي كتخلعيني. انا عارفه وليت كنخوف. شي زين فرحي. مالو ثاني؟ شنو جا قال لي؟ اش قال؟ قال لي عنده واحد السيدة cliente. ايه. جا عنده كيصايب لها الطوموبيل، زعطات فيه وبغات تزوج بيه. اويلي، اللي بغات تزوج بيه؟ يا ويلو هو. اويلي، الشي قلت لك انا الرجالة ما فيهمش الثقه. دابا المشكل تيقول لي وشوفوا غادي نصوبيو راسنا وحنا شوفي شحال وحنا في العمر مخلينا ما درنا حتى حاجه، ما بغات تصدق لينا، وهذه الدجاجة كامونها وربي صيفط لي خبزه وباغا تضيعي هي الشرع عطاني ربعه، تيقول لي خرج عليا كرونو هاي. قولي انت عام مزلوط والشرع عطاك ربعه، اما الا كانوا عندك الفلوس العمر كنا درتي شي 10. غيبقى يتزوج ويطلق وحده ويخرج الاخرى. شوفي اختي، سمحي لي، انا بعدا ما عجبنيش هادشي اللي بغيتي ديري. لا لا، صافي قلتها له، انا قلت له خويا طلقني وسير تزوج بها وتزوجت بثلاثة اخرين، شغلك هذاك. شوفي. المهم انا الله يسهل عليك. لا، ما توصلوش لي، ولكن ولكن شوفوا شي الزهرة حل. واحد جيتي يقول لمرتو غنتزوج عليك بوحده اخرى، شنو بغيتي نديرو؟ نعلق له الزواج؟ لا لا اختي، ما نكذبش عليك، هادشي راه ما تيعجبش وما عجبنيش، ما نكذبش عليك. اش مالك على هاد الحاله؟ مالك اختي انت جالسة معاه في الزلط وفي الاخر باغي يتزوج بهذه؟ بالسلامة وعافيه، لاباس عليها زعما عندها الفلوس على الدرجه؟ لا، لاباس فيك. عليها. واحد المرة جات عطاتو 30,000 ريال. 30,000؟ اي، شافت العيالات مدلولات ولا يزعطوا في الرجال ويعطيهم الفلوس. التريكه الناقصة. لا لا. طيحين غيكون علينا عندها شي الدم. مشكل، ما يمكنش. اويلي، وقيلا شي خيبه هادي. لا، ماشي مشكل، قالك عندها شي اعاقه في رجليها، مشكل زعما هذيك الاعاقة شنو هي؟ المهم كلشي كيطمع فيها. قال لك هو بان ليها مع داك ال moustache يبان راجل بهيبتو زعما. شي بحالك، واش شي حماقيتي ولا مالك؟ شوفي يا لاله، ملي كان مزلوط كنتي باغاه ولاصقه فيه، دابا ملي غيوليو عنده الفلوس غتفرطي فيه، وياك ثم وياك. اها، وشنو بغيتيني اختي ندير؟ شنو بغيتيني نمشي نخطبها له وندير لهم العرس انا وقيله من عندي؟ صبري الهبيله، هي برزقها صاحبتي، انا بعدا ما متفقاش معاه، خلي السيد يتزوج. يا فاطمة الزهراء باغا ترقد لي اليدين والرجلين، واش انت معاه ولا معايا؟ ماشي يا اختي بحال هكا، ولكن انا بغيت لك اختي على الخير. هي شنو هو الخير اختي؟ ملي اختي غيعيش هو في خيرها وفي خميرها، علاش اختي غتضيعي هاد الخبيزه اللي جات بين يديك؟ هي وشنو انا نستافد اختي لا هو تزوج بوحده اخرى من غيري؟ غادي تستافدي، انا دابا نتوما عايشين غير في ديور الكرا، عاجبك الحال؟ لا فاطمة الزهراء، جيني من الاخر، قولي لي شنو طايح لك في بالك. انا دا هو تزوج، اييه هو بقى عايش مع مرته وانا في داري بوحدي، شنو معنيتها؟ لا لا اختي، انا ما متفقاش معاك على هادشي، ولكن ان شاء الله غادي نقول لك الخطة ولا عجباتك نقول لك تصنتي ليا مزيان، غنقول لك واحد الخطة جهنميه، ما تطيحش على القرد ما تطيحش عليه. ايوا لا. وكي جاتك الخطة؟ اش غنقول لك اختي، انت قولي لي ربي فين غيديرك، ما عرفتوش في الفوقي ولا في السفلي. ياك. شكون اللي طيح عليه هاد الخطة بحال هكا؟ والله ما كذبتي، ونيت اختي بعدا كيما كنكون مرزاق كلشي يكون قدام عينيا. ايوا الشي الكبيرة، كوني مطوره، البنات اليوم راه كيبغيو يكونوا مطورات، ماشي ناعسات وحالين فمهم. شتي علاش هادشي اللي درتي تستاهلي اختي، مشي من برا خساري فين ما بغيتي، داكشي اللي عطاني غنطردكو عليك اليوم. انا راه كنتي لي ما عنديش فلوس عندها باش نشري واحد البيجامات. وعطانيها باش نشري بيجامات وجلابه كي لالياتي، زيدي غنمشي نخسري عليك. ومرحبا بك سي صلاح. الله يكبر بك. مرحبا بك اخويا. قالت لي الاميمة باللي انت انسان الله يعمرها دار، وحكات لي يعني la situation ديالكم كيفاش دايرة. ايوا الله يكمل بالخير. امين، والله جينا في الصواب الصراحة اختي، الله يعمرها دار الدرويشه. امين يا رب العالمين. وانت انا راه ما تلقاش معايا مشكل، وانا تنخدم على راسي ما نكذبش لك، يعني مولف خدمة مولف تماره capable، ما تنبغيش نريح، ما هذا هو اللي كاين. شوف سي صلاح، بالنسبة للراجل هو اللي فين ما مشى كيحفر. صح. الراجل راه بحال الفاس، داكشي اللي كاين. فين ما مشى راه خصو يدبر على راسو، خصو يجيب النهار ديالو. داكشي اللي كاين الحمد لله. والحمد لله بالنسبة للاميمه راه ما خاصها حتى خير، امورها راه مقاده، مسائلها كلشي هو هذاك، راه عندها البروجيات ديالها، زعما راه امورها كلها هي هذيك. صح. وحنا راه ما غاديش نساوك، حنا ان شاء الله نبغيو اننا نعاونوك ونبغيو اننا نشوفوك مزيان ونشوفوك الفوق الفوق. ان شاء الله. فهمتي؟ غير بالنسبة لك انت كنا كنقلبوا على شي واحد اللي هو ولد الناس واللي هو ما يضيعش هذيك الثروة اللي هي عندها. صح. شوف غنقول لك اخويا منى، انا ما نلقاش شي واحد احسن من خويا. خويا راه المعقول والصفا، وهو اصلا ما طامع فيها ما حتى شي حاجة، راه من الاول راه عارفه ما عارفاش كاع شنو عندها، ولا راه ما كانش كاع عارف داكشي ديالها. شوفي انا عارف هذا الشيء لاله احلام، عارف هذا الشيء وعاودته لي اميمة، وحتى بالنسبة تبارك الله بين على دريويشه زعما بنت الناس. لا لا اختك حبيبه، وانا حسبني بحال اختك ومنير بحال خوك، واي وقت بغيتي تجي لعندنا مرحبا والف مرحبا بك. ها هي واحد الحاجة خصك تعرفيها. اييه. انا خويا هو حياتي، راه هو بابا، هو ماما، هو صاحبي، هو كلشي. قالها لي عاود لي كلشي. غير باش تكوني عارفه شنو كاين وصافي. اجي علاش ما ديريش واحد الحاجة؟ شنو هي؟ فين كتسكن دابا انت؟ ساكنة في كتكون الصالون. مع خوها. ايوا تجيو تسكنوا في الدار كبيرة الحمد لله والخير موجود، تجيو تسكنوا كاملين. علاش ما بغيتش غادي نتقل عليكم الصراحة، انا خويا ما كنقدرش نتفرق عليكم. لا لا ما شاء الله الفيلا ديالنا كبيرة، اجي تسكنوا معنا مرحبا والف مرحبا، ما كاينش مشكل. لا هو راه غير يسكن معاكم، ساكن معاكم. البيت المخير لا، لا، غنجي نسكن معاكم. نعطيه لاختي. لا مرحبا بك، ولما هزاتكش الارض نهزوك فوق الراس. شكرا السي منى، الله الله يكرمك. يحفظك، والله يجيبنا في الصواب. امين امين يا رب خالتي العالمين. جيبي معاك كاس ديال اتاي. وقولها تجيب ديك الحلوة اللي راه هي عارفه راه غادي تجيب كلشي. ونقراو الفاتحة. نقراو الفاتحة. لاله يا بسم الله. تكنشتي هناك كنا خويا ملي راسك تحكر في العريس ديال بصح. دابا سيمانه بنتي. لا سيمانه اي تاني وقتك، سد الباب سد الباب سد الباب، باش نسمعو من الجهة. سد الباب. oui ايوا. شنو ايوا؟ ما قلتش لي الله غلط. السي خويا ولا سي؟ لا ما ما عجبك الحال. لا ما عجبنيش. كتسير مراودك وعجبك عجبتك الزواج. ما عجبنيش الحال. هي شنو؟ لا ولكن قادرين مع ذاك، ودابا حنا جيران الناس. صلاح. غادي طلعوا. والله صافي طلعوا نحط كلشي من الاول، حنا ما نديرو حتى زفته حنايا. كيفاش قادرين؟ رجل الفقر. خويا بغيت نبات معاك. باش تا خويا تعيش جايبة حوايجك. خير. Bien sûr جايبه حوايجي، شنو جايبه حوايجي؟ ربعه بيجامات اللي شاري ليا في راس مالي، جبتي حوايج زعما ما عندي. صلاح. غيطيح. المهم. صلاح. المهم لاباس. السلام، شنو هاد الصداع هذا؟ اهلا. اختي. كي لا والو اميمه، عارفه انا جيت بغيت نمشي نجي اختي نمشي بحالي. الله ودي، هذا هو النهار الكبير، مرحبا والف مرحبا. كنت معاك قالت لي غادي نمشي، قلت لها لا وجيتي مرحبا بك الله يهديك. ويلي الله ودي اختي احلام، مرحبا والله والف اختي ما عندي ما مرحبا. نخبي عليك، البارح ما نعست يا اختي ما شفتو الليل كله وانا بايته نبكي. عرفتي شي واحد الجاره مسكينه كل مرة تجي تطلع عليا، اختي ولفت خويا ناعس معايا في الدار والله. حاسه بك والله. اختي. دخلي داخل غنمشي نتقدى شي حاجة ما تمشوش. والله خويا خلاص رانا توحشتك اخويا، راه باغا نجلس معاك. صافي جيب شي حاجة ديال ال dessert ولا يلا مرحبا. صلاح. نعم. بغيت عافاك نكلفك بواحد المهمه، خصك تقضيها معايا ضروري. شنو هي المهمة؟ بغيتك تمشي la maison تشوف لي واحد المرسيدس بغيت نخرجها، راك عارف منير اللي غادي تكلف لي بهذا الموضوع هذا راه مسافر وما كاينش من غيرك انت وياه اللي غادي تقضيو معايا هاد الغرض. مرحبا مرحبا مرحبا، اللي بغيتيها مرحبا. انا بغيتك تمشي تختار معايا غير اللون، باقا حيره بين جوج الوان، واش الابيض ولا ال noir. وتيبقى ال noir هو اللون زوين. هو راه داكشي اللي كيقول لي تا منير. ال noir زوين ويجي معاك زوين وغادي عندك بزاف ما كيتوسخ ما والو، ما كتبان بيه حتى حاجة. والطوموبيل اللي عندك اش غديري بها؟ هذيك الطوموبيل اللي عندي صافي غادي نمشي نبيعها، انا اصلا كنت مخليها عندي غير كندير بها سيدي السبه باش نبقى نجي نشوفك مرة مرة، هذاك الشيء علاش كنت مخليها عندي، ودابا صافي غنمشيو نجيبو زيدي أحلام. المرسيدس. احلام. باش تشوفك مرة مرة. مسكينه كنتي كتبغي خويا حتى لهاد الدرجة. ايوا شفتي، ودابا منين كتبوا تزوجنا عاد انا قلت ليه نمشي la maison باش يخرج لي المرسيدس. بصح تخرج لها المرسيدس. هو تا اللون الكحل. وانت كتقول لها الكحل ولا يجي معاها؟ الكحل مع هي بيضاء يجي معاها الكحل، مرا. سيد الالوان. سيد الالوان. بصح راه بصح شوفي المراة كيجي معاك الكحل، يجي معاها الابيض. فعلا بصح. انت بغيتي نمشي؟ انا بغيتك تمشي دابا تقضي معايا، انا الطوموبيل من هنا 3 ايام، قول لهم قالت لكم مدام اميمة من هنا 3 ايام تكون عندها يجيبوها ليا. صافي انا نمشي عند دابا. صافي واخا صافي نعول عليك. تعاولي لي ضروري. يلا الله يعاونك. بصراحة كنعول ليا على صلاح يا على منير، هما اللي عندي. شوفي انا تقدري تبقاي تعاولي عليا. ياك. ولا القدام عولي عليا انا، خصني راه نخليه مشغول حتى هو، ولا دابا خدام مع منير تبقايش تبرزطيه. بصراحة ما كنبغيش نبرزطك تقولي هذه غا جات سكنت معاهم وهذه غادي تبقى تسخرني ولا تبرزطني. لا حبيبه ديالي، لا مازال ما كتعرفينيش، انا شوفي حسبيني اختك، حسبيني التوأم ديالك انايا. ايوا الهلا يخطاك، راكي عارفه دابا مع رجلي الله يحسن كنقدرش ندير العون. بزاف د الحوايج. شوفي حسبيني انا هي رجليك. ايوا الهلا مزيان يخطاك اختي. عليا. صافي خلي الرجال بيناتهم هو منير، ما تبقايش كاع تقولي له شي حاجة. صافي دابا اي حاجة حاجة. بغيت انا باش نجيبها لك. صافي دابا اي حاجة نبقى نكلفك انتيا. صافي. شي كويس العصير. لقيتني يلاه نقولها لك، ندير كويس العصير نمشي نجلس انا وياك في البالكون. يلا. مزيان تحطوا داكشي ديال البنات صافي. بيناتنا. يلا الحمد لله يا ربي، ربي ما عطانيش اخت، ها هي جابها ليا. ان شاء الله. الروائح العاطيه الصراحة. رفيسه تبارك الله، بسم الله. عرفتي جاتك مدعوسه خطيرة. الله يعطيك الصحة خالتي. قولي يا خالتي بغيت نسولك، واش انت اللي مربيه اميمة ومنير؟ هي لا هي اللي مربيانا. هو اللي يجاوبك. ذكر الملائكة كيجيو. هادشي اللي كاين. ابعدا عرفتي الريحة ديال الرفيسه داكشي يا سلام. تبارك الله على خالتي، طيبها بنين تبارك الله، الصلاة على النبي. الصحة والراحة. الله يخطيك يا خالتي. طيابها زوين، خصك تجربي بزاف الحوايج من دياتها. ياك. ايه لا. ايوا نجربو. هو انا مربيهم ملي كانوا صغار، هما اللي عارفين الطبخ ديالي. ايوا الله يخليك ليهم. امين يا رب. كي دايرة مزيان؟ Ça va، كي دايرة زعما الخدمة مزيان؟ Ça va الحمد لله. ايوا الحمد لله. ما كنشوفوكش واخا في نفس الدار ايوا des fois كنمشي عندي صاحبتي كنخرج نتلاقى معاها، المهم راك عارف ايوا نديرو شوية لا. الجو. ولا لا غير خليك معانا بلا ما تمشي عند صاحبتك في هاد الساعة. ايوا هاد الساعة معاكم، ها ما تقنطوش بيا وصافي. الله ودي راك قلت لك النهار الاول قلت لك الا ما هزاتكش الارض نهزك فوق راسي. ربي يخليك اخويا، الله يخليك. مرحبا الله يوديك ايوا مرحبا. الحمد لله. ايوا دابا راني موحش بشي حاجة سميتها الكرعين بالحمص. إيه، ما طلبتي على الموجود. شوفي خالتي خلي الكرعين بالحمص كتقمع، انا غنديرهم بالسيمون. ايوا صافي اختي، حنا نيت اصلا بغينا. ندوقو تهنياي شوية صافي غير ماشي الله يخليك والله. اي حاجة فراسك تهنيها انت مرحبا. على النهار فاش جيتي. بزاف. والله لا. عرفتي علاش انا ارتحيت نفسيا؟ راسي الجو كيخليك الانسان يبان في شكل. فعلا داكشي اللي حسيت كاين. براسي بحال مع عائلتي. والله الحمد لله ومرحبا بك. حنا هنايا راه الراحة، راه ما انت كتشوفي ما كاين لا لا، الله صداع يعمرك. لا طوموبيلات لا حتى حاجة. ربي يخليك مولانا خير، الله يخليك، شكرا ايوا بزاف. مرحبا، لا مرحبا بك، واي حاجة خصاتك انا موجود. لا لا يخليك. واللي تقالت عليك راه خففت لا عليا. تا امي اختي مسكينه ما زعما ما مخصاني حتى حاجة، اي حاجة بلا ما نقولها كتعطيها لي. مرحبا مرحبا. ودابا سير ترتاح، وانا وخالتي غادي نصايبو الهوسه غنحطوها. يا بيناتهم. واخا لا. تصرتي؟ ايوا. تصرتي الشعيبيه. ولات عندي سميتها واش يقولوا لها؟ مكسورة. مكسورة. الله يسخر الامور. غنتسناو غير امي ما تجي وغادي نحطو ان شاء الله. واخا. صافي. اللهم. تبارك الله، الدار يا اختي كبيرة ما شاء الله، راك مبرعه مع راسك. شنو مبرعه؟ انت مبرعه مؤقتا، راهم اللي مبرعين. علاش اختي مبرعين؟ مالك انت كيحقروا عليك؟ انت عارفه صحيحتك كيحقر عليها شي واحد. ايوا والله عليهم داكشي اللي كنشوف لا طيحي صواري. الدار ماشي ديالنا، راه ديالهم، حنا غير جالسين عندهم ضياف، فهميني. قولي لي دابا نقدر ناخذ راحتي في لا الهضرة؟ بشوية كاين السيدة. شكون السيدة؟ هذيك اللي مربياها كتقول لها دادا ولا ما عرفت شنو. كاين في كوزين ديك راه بنادم بحال مالين. قولي لي كي دايرة معاك ضرتك؟ تهضر اختي، هي ضرتي كتعامل عادي، انا راجلي اللي تسيف عليا. ياك. دابا هو ملي كيكون بيني وبينه تيقول لي لا ويلو تي الري وتي الشوريه راك منافقه، وانا بيني وبينك تنصامت عليهم بالليل في بيت النعاس ديالهم، تيهضر معاه وحبيبه وكبيده. يا فاطمة الزهراء خلي دقتي عند مولانا. ناري يا اختي، اويلي قلت انا زعما راه يحترم راسو يجمع راسو. سير دابا حيت باغي فيها حق، باغي فيها سميتو، مصلحته. باغي مصلحته، راه يدير لها غير هكا. ديك النهار جالسين هنايا قالت له يا سير جيب لي واحد الطوموبيله من l'agence، قالت لها ولا جبت واش تخرجي تخرجي انت، انا ملي جيت انا انت ما تبقيش تعذبي. ياك. ردي البال. شنو نرد اختي البال؟ صافي راه مرتو على جنة الله ورسوله، ما دابا نرد البال. يا وليتي بغيتي تفرطي في الراجل، شحال من عام نتوما مع بعضياتكم مصاحبين، تدور بك الزناقي ومن الاخر ملي تزوجتي صبرتي معاه ودابا ما تصبريش. شاف الفلوس عينيه لعبوا في راسو. شاف الفلوس. صافي ما عرفتو ما صافيش معايا، وانا بيني وبينك في طبزه ما كنخبي عليك حتى شي حاجة، انا صراحة بدا كيخرج ليا من خاطري. ويلي. حيت راه دابا سمعيني يا فاطمة الزهراء، حنا جينا شحال قال لي؟ قال لي عطيني شوية ديال الوقت، راه اللي كتباتو ليا غادي نطلقها ونرجعوا لحياتنا. شحال دابا فاش جيت انا لهنايا؟ شحال؟ شوفي شحال دابا شحال طالع السيد عاجبو الحال وفرحان، لقى الاباه ولقى التخنات، يبقى يرجع معايا لذاك البيت مع الجيران. لا خرجي عينك ما تعرفيش، خرجي عينك، خرجي في عينك، قولي يا سيدي دير معايا شي حل ولا غنفرق عند الرمان. قلت انا ماشي مخرجه عيني، مخرجه عيني مخرجه يدي مخرجه الجيران، مخليه ما دايرة معاه. ايوا واش غنقول لك اختي، الله يدير لك شي تاويل ديال الخير اختي، انا شي حوايج غندير. لقيتيني انا شوفي سمعتنا مولفه كتسمع شي واحد جا في الضياف كتجي تقول لهم شنو بغيتي دابا، انا حيت ما محسوباش من الناس ديال الدار، ها هي خلاتني راه نوض انا اللي نوجدو براسي. لا لا اختي قولي على نيت، مال علاش كتخلص؟ والله الا زوينة هادي، او على بني ضحكوا الخدامات. ايوا خويا قلت لي بغيت تهضر معايا في واحد الموضوع ضروري، الله يسمعنا خير. خير ان شاء الله، خير. ان شاء الله. يلا قول لي شنو الموضوع. قولي لي بالنسبة للصراحه كيفاش معاملته معاك؟ مزيان؟ مزيان بخير الحمد لله، راك شفتي كلشي على عينيك، الله يعمرها دار، كيحترمني ولد الناس، لا هو لا اختو. حتى في الخدمة مزيان، زعما انا غادي معايا بخير مزيان، وكنظن ثقة ما فيه زعما ها ولا ها. ايوا الحمد لله، راه هذاك الشيء علاش كنت كنقلب، وداك الشيء اصلا اللي كنا باغيين من الاول. ايوا لالا بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع اللي هو مهم وناخذ رايك فيه. شنو؟ ما عندكش عندك. مادام ان صلاح صدق هكا وصدق مزيان، اييه. كنظن انه من طينه مزيانه، وان حتى الاخت ديالو غادي تكون مزيانه. ما فهمتش كثر، شرح ليا. ما فهمتيش. ما فهمتش. واخا انا نفهمك. بالنسبة للاخت صلاح احلام، اييه. كتبان لي انها انسانه ظريفة ودرويشه ودخلت سوق راسها وما فيهاش ها وها وحادقه. اييه سيدي، ياك. هادشي كامل اللي قلتي كاين وكثر. ايوا لا زعما انا ما بقيتش فيك، انا ما نتزوجش. زعما بغيتي تاخذ رايي فيها باش توكل على الله وتزوج بها. هادشي اللي كاين، على انا عندي من غيرك ناخذ رايي وما عنديش. لا علاش، بالعكس مرحبا، هذاك هو النهار الكبير، وفراسك هذه هي احسن حاجة درتي. ياك لالا. اييه. وانا اصلا بانت ليا فعلا انه شفت انت وياها. زعما صحابات ومقاربين وكتعاملوا وكتعاودوا. بصراحة لا يعمر هذا، والله راه تيقول لك قد الكلمة قد هذا. نهار اللي جات قالت لي ديريني انا هي يدك اليمنى، وفعلا هذاك الشيء اللي كاين، وبنت الناس وظريفه. ايوا سيدي، انا ما عليا غير نهضر مع خوها في الموضوع ونتوكلوا على الله. واللي غادي نقول لك هو الله يسخر الامور. عجبك الحال بعدا؟ لا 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 لا، عجبني الحال. الحمد لله. والله الا خريجة الصراحه. والله انا الا كنت مكتئبه، انا كنت محتاجه. السلام. لا تعاود. ان شاء الله. سلام. لاباس عليك؟ سلام. مزيان؟ كلشي لاباس لحظتك؟ أمورك بخير؟ الحمد لله، الله يجزاك خير. والحمد لله. قول لي الخدمة داكشي لا لا الأمور مزيان. مزيان؟ لا لا مزيان، ناضي. ايوا مزيان داكشي اللي بغينا. واحد ال marché اخر غنشدو ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله، الله ييسر الامور. خرجني سي منير داني كليت الحوت مع كنت مشهياه، ومسكين تلاقيت معاه وما خسرهاش ليا في وجهي. الله يودي لا لا بالصحة. لا، كتموت هاد الحوايج. وهي وانسان الله يعمرها دار ظريفة والله. شوف عندك واحد الاخت ونعم الاخوة ونعم الانسان، الله يعمرها دار. المهم داخل. كاين الداخل. انا غنشوف. سير، سير. يلا. شكرا خليت. منير. العفو، مرحبا. الله يكبرك فيك. كديري الحالة ويلي. واش غتناطري مع قدام باغي تفرح يلا. سند راسك مالو كيفاش زعما؟ ولا انت مرتك اخويا ملي كتبقى عليها حبيبه كبيضه انت عاجبك الحال؟ وانا نعيط لامك واش كل شنو؟ انت واش تصلتي ولا ولا شي شنو؟ ولا شي اصلا تيد ليا ما تجيش. حيت انت ما كتحترمنيش. ملي تحترمني غنحترمك. كيفاش نحترمك؟ مزيان. انا راه مجوج، انا ترك عليا مع خارجه مع تي مجوجه بيا ما انت هو واحد تزوج بيا. وخارجه كتكلم معاها. وعادي. وانا كاتب مع السيدة جات معايا تكلكلت. حتى حنا نتكاتبوا. عاماش؟ وفوق ما بغى الله. دابا انت رخيصة لهاد الدرجة؟ بزاف عليا. والله رخيصة. لا لا خويا اسمح لي. ولا انت اللي رخيص وانت اللي ما ولا تسواش. الصوبه. حيت انا ملي قلتي لي غادي نديرو الخطة ما قلتيش لي انك غادي تولي تبغيها بصح الحب والغرام وحبيبه وكبيده. ماشي اللي قلتي لي كنبغيها. داكشي غيكون في الوراق. ماشي اللي ساعة كنبغيها. انت ما تسوى ما تصلاح. الاحترام ديال الزوجة ماشي الحب. الحب راه بلاصتو. والزوجة الاولى ما كاينش الاحترام ديالها. الشيء اللي دفعتي ديري انتيا، دفعتي ديري انتيا، انا ما بقاش نبغيك وغتهربي من خاطري، سمعتي؟ وفي الاخر ندمتي ما تلقينيش. حتى انا ما بقاش نبغيك. انا قلت لك وكاع لا تبغيني. انا قلت شو لك السيد كيداير وشاريني. الايام غادية، الايام غادية الحماره من الشايه. سالات الهضرة. سير اخويا سير، الله يرحم باك سير. ياك اخويا انت تعيش لي الغرام معاها، وانا منين السيد يخرجني من شاط شوية ما كاع تبغيني، حتى انا ما بقاش نبغيك. والله ما نكذب، انا كأميمة راه زعما رجعت اسعد ايامي معاك والله. ايوا شفتي، راه النهار الاول قلتها لك، قلت لك غير توكل على الله وراه ما غاديش تندم. à part الفلوس à part غادي حنا كنبقاو ولاد الناس ومحتارمين وكنقدر راجلي، ماشي زعما غير تزوجك ما عندكش الفلوس راه غادي ما نحترمكش ولا هادي، بالعكس راه الاحترام هو الاهم. صح، هذا هو اللي كاين. ايوا ما كاينش خلينا ولا جبنا في السوق، خاصنا وليدات. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يجيبهم ان شاء الله. بغيت نهضر معاك بواحد الموضوع اللي ضروري ومهم. اييه مرحبا. وغادي يعجبك بزاف بحال اللي عجبني انا. اييه. ايوا سيدي، انا وخويا طالبين راغبين في يد اختك احلام. مالك قلبتي وجهك؟ ما لا عجبكش؟ بالعكس، انا عجبني، عاد تصدمت. علاش؟ ما زعما احلام كتفكر في الزواج ولا ما كتفكرش في الزواج، والله ما عرفت. داكشي باش ومن درويش فهمتي ولد الناس و نبغي لها الخير، داكشي علاش انا ما علاش اختك ماشي بنت الناس؟ اختك درويشه بنت الناس، ظريفة، خويا عجباتو وارتاح ليها، واصلا فاش زعما خرج هو داكشي فهمتي زاد ارتاح اكثر هو داكشي، وناوي معاها الحلال ان شاء الله. هي انا هضر فيها شي واحد فهمتي، علاش انا قلت لك بحال هكا. واحد السيد كان ديك النهار جبت معايا الموضوع وقالت لي راه يخطبني واحد السيد وبقى engagée معاه واقيلا فهمتي، داكشي علاش ما مستعداش هي الزواج دابا. واسمح لي انا ما فراسيش، جابك الله عمرك طويل. لا لا كنهضروا ان شاء الله غير على مرتاحين في زواجنا، واذا كتب الله ان شاء الله نديروا وليدات وبخير الحمد لله. وليت انا عميتو. ايه، واهم حاجة بيناتنا الاحترام والمودة. بصح هادشي كنشوف كلشي انا. ايوا. ولكن علاش قلتي لي عمرك طويل؟ كنتو كتصبروا عليا؟ انا اللي كنت جابداك. ايوا لا لا اخويا بغى يتزوج بك، ولكن خوك قال لك ما قابلش. علاش ما قابلش اخويا؟ لا حيت قال لك شي ولد الناس هضر فيك، déjà انت مخطوبه وحنا ما كانش في راسنا هادشي انا وخويا، داكشي لا علاش. لا ما بقاش هذاك ولد الناس. بصح؟ لا، صافي. ايوا شفتي غير سبقتي العيب. ايوا شفتي ما غاديش نلقاو ما احسن منك، وخويا راك عجبتي وارتاح لي، ولا قبلتو في هاد الايام نديرو الخطوبة ونديرو العرس ونديرو كلشي. وشوفي احسن دهاز يوصلك، احسن. احسن عرس في احسن قاعة نديروه ليك، انت غير طلبيها، وحتى الدار سيري انت اختاريها، سيري انت فرشي، سيري انت ديري كلشي. شوفي نقول لك واحد القضية، انا اللي غيخليني نقبل على منير هي انت. شكون اللي غيخلي هاد اللوسه بحال هكا وما الله يقبلش بها؟ يحفظك، سير الله اختي خوك يحفظك. الله يعمر له الدار، ظريف وكيحترمني وكيعاملني زوين. خويا غادي يكبر بيك، واختاري البلاصة اللي بغيتي دوزي فيها شهر العسل، تمشي انت وياه دوزي شهر العسل. الله يكبر واللي بيك. طلبتيها تحضر. الله يخليك. شوفي دابا غير كملي مع خويا قدر الامور، ما كنحشم اختي في هاد الشيء. ياك؟ ايوا شفتي، ها انت غير سبقتي العيب. ايوا يلاه اسيدي نجلسوا ونقدوا الامور ديال الخطوبة وديال العرس وكل شيء باش نضربوا الكحل في الابيض. واخا. صافي. صافي. فاهمين؟ مرحبا. يلا هاتي شبعي. يلا. المسرحية بقى نتفرج فيها 60 عام كاع ما كتطلع لي فرنسي. تضحكي، عاجبك الحال؟ عجبني الحال حيت انت عاجبك الحال. كيفاش عاجبني الحال؟ انا تصنت قبيلة كاع ديك الهضرة اللي قلتي انت واميمه كلها تصنت لها. اش قلنا اش قلنا اش قلنا اش قلنا؟ باغي معاك الدراري وعايش معاك السعادة، كنت عايش معايا التعاسة انايا بنتي على حقيقتك. لو قلتي ديك الهضرة اللي سمعتي صاحبي حقيقيا قلتي. لا لا، انا كنعرفك الهضرة ملي كتقولها من قلبك، رانا معاشراك، راك خرب بلادي. وراك عاد سمعتي بودنك ماشي بعينك. راه شفت بعينيا كيفاش كدير بلا النظارات والرومانسيه دايرة بيناتكم. صحابك انا مكلخه. ما يمشي فين ولينا دابا. انا تنقاد في اموري، تنقاد المسائل ديالي، انت واش داخل معايا نجانب؟ انت السيدة كتقول لك ما نخطبك لخويا وانت كتقولي لا. اسمح لي، انا ما دخلتش معاك مجانب هذاك رزقي جابوا لي الله، واش انا جاية عارفه عند خوها؟ ايوا خويا السيد عجبته وبغى يتزوج بيا، كيما انت دبرتي على راسك انا ندبر على راسي. واش كاين شي وحده مرات راجل كتزوج متزوجة بغات تتزوج ما عمري غنطلقوا شفتها. ياك انت باغي الدراري معاها، ايوا دير معاها الدراري. لا ما خليني انا اختي نطلقش. خويا ندير الدراري لا ما انا نطلقكش انا. نطلق انا. واش طلقي؟ ندير لك انا، ندير لك الخلع. خلع؟ اي. خلع كاينه في الامارات، كاين شي؟ لا، في مصر ماشي في الامارات، حتى حنا عندنا الخلع. لا ما خلع. كنخافش انا. لا صافي اخويا، انا نقول لهم السيد راه خلعيني مزوجه انت. بيه، دار عطيته الموافقة وندمت بقيت معاها. لا لا واخا تقول لي عشان انا كامل اوي العقلية. يلا طير تنزلي يلا. ياك؟ آه. دابا انت اناني. ماشي اناني، ديك التساقيه ديالك انت دابا واش كتصاحبي شي دواد اليمين ولا شنو؟ اخويا ملي لا عرفت بنتي تمجهدتي شوية. ملي عرفتك وليت نشرب دور الاعصاب. هو سيدي راه لا لا، داكشي راه غادي يخرج لك. انت ما بغيتيش تنسى اني انا راه مرتك، انت راه وقيلا نويتي اختك، راه وقيلا تيقتيها. راك مرتي. لا تيقتي انني اختك. لا. وليتي عايش الحب والعرم قدامي، راك عيقتي. لا لا لا. عييت ما نسكت، عييت ما نسكت، راه زدتي فيه. فيه. مع ولدي نمشيو نسافروا انا وياك، نضربوا شي تسافيره زوينة وكذا. وانت ايه كتقول لي- غتسافر مع اختك ومرتك، اش تقول لها؟ شكون؟ انت وليتي عاطي الاولوية غير ليها، انا وليت اخر من يعني لا. البروغرامات كاين. هذا ماشي ديك الهضرة اللي كتقولي، اش اللي فمك منها؟ سمعتيني؟ وهذيك السيدة دابا بغيت نعرف واحد القضية، فاش ضرك السيد بغاني؟ فاش ضرك؟ هذا الوجه هذا قاصح وحق. او bien sûr قاصح. الله باش يرزقك. تعرف راه انني انا باقا نجيب احسن منك. لا انت ماشي ديال العشرة، انت مشكلتي. انت اللي ماشي ديال لا والله العشرة. العظيم. حيت شي النهار الاول كتهضري بحال قلتي هكا. لي انا السيدة غيكون بيناتنا الوراق. شي اللي كتهضري بحال هكا، كتهضري بحال هكا، كتقول الهضرة والله ما معاك العشرة انت. راه انت اللي ما معكش العشرة، والله طماع. ما كان. عشتي الفلوس وعينك لعبوا في راسك. ماشي فلوس ما ماليش فكو. والله تطمع اقسم بالله. في شكون الأول ديال كانت كدوبات هضرة، هذا؟ ودابا ولات هضره اخرى. قلت لك من الاخر هذه هضرتي. صافي دابا عافاك عسد عليا الموضوع. وما لاباس. الحمد لله. المهم اختي ça va؟ كحازي شوية. ها انا اختي. رجلي ما ما بقيتش. كيف ما tension ولا شنو؟ tension. فهاد اللحظة هادي ماشي شدني غير tension، غيشدني القلب وتشدني الثقة، مع شنو غادي يشدني؟ ياك صالح؟ ياك هذه هي ثقتي فيك، ياك؟ وانت يا احلام هذه هي ديري لي يدك اليمنى، انت يا مراتو جيت تنصبوا عليا بجوجكم. انا كنت خايفة من واحد اللي يجي ينصب عليا يدي لي الفلوس، تصدق طايحة في واحد شوفي اختي، ومراتو. نقول لك واحد القضية، انا ما تلومينيش، انا مرا بحالي بحالك، انا كنت عايشه اختي في la misère، غيجي عندك راجلك غيقول لك وحده لاباس عليها غنتزوج بها باش نصبوا عليها، وانا ما كنتش عارفاك اختي بنت الناس، كنت عارفاك هكا، والله اختي ما ندير يدي في يديه. ياك؟ انت راه كدابه. ما تهضرش معايا، انت هو الكذاب وانت هو النصاب. نكرتيني. النهار الاول فاش سولتك قلت لي ما مزوجش، وقلت لي عندي اختي وثقت فيك وجيتي وخدمتك مع خويا وامنتك على فلوسي وعلى دارنا وعلى اي حاجة كنملك انا وخويا امناك عليها، ياك؟ ما حرامش عليك ولا لحيت انا زعما عارجه من رجلي؟ لا اختي ما تقوليش بحال هكاك، ما تقوليش بحال هكاك، راه هو اللي ما يسواش. دابا ما نفرطش فيك، انا ما نفرطش فيك، غنبقى معاك انا مطلقه. طلقها، وانا اصلا. اصلا غنبقى مع واحد بحالك. وانت لا نبقى معاك الشماتة. سيري. والله ما نبقى سيري معاك. خرجتي علينا بهادشي كامل. بغيتي توصلني. لا ما بقى ربيش على معاها هادشي. الا قبلت عليك الله يطليكم ببعضياتكم. تقبل عليا، جوج تقبل عليا، كلمات. كتبغيني. اسمع، اقول لك جوج والله كلمة كلمات تعتقك. قبل ما يجي خويا غير. يدير فيك شي كارثة. حاجة وحده اللي غنقول لك، غتجمع حوايجك وريحتك ما تشمهاش هنا عندنا في صافي الدار. اميمة. اسمع نقول لك بلا ما يجي خويا يدير فيك شي كارثة. والكلمة الوحيدة اللي غنقول لك هي حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. سمحي لي. وانتيا؟ سمحي لي، الله يسهل عليك. عاذراك. صافي، هادشي اللي بغيتي، هادشي اللي بغيتي. ما نلقاكش في داري. ياك الشماته وليتي تقول لي غنطلقك قدامها وغنبقى معاها. والله يا خويا ما راجل، اقسم بالله ما راجل. كانت فيك الرجله بزاف عليك. بزاف عليك. وانا اللي ما يشرفنيش نبقى مع واحد بحالك. سير رجال هذيك الزبالة. السنة انا حسب راسي كنت ناعسه وفقت. سير رجال الزبالة. سير وجه الزبالة ديال بصح. خائنة اخرى تزيغي ماركة ديالك ماركة. والله شوف ضربنا التماره باطل. ما تدولهاش اخباري، ما تحكولهاش فيا شرح صاري، ما تدولهاش اخباري، ما تحكولهاش فيا شرح صاري، باللي راني نسوق.